انا غير مشكلتي راني فاتحة التليفون مليكة، انا نحيه نغلقوا التليفون. انا نقول لكم والله العظيم جماعة اللي عنده التليفون هذا راه يمرض في روحه، انا نقولها لكم من الاخر. انا عندي، امين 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 مليكة، انا عندي لي عنده التليفون هذا، c'est-à-dire ما عندوش واش يدير في حياته، c'est-à-dire ما عندوش واش يدير في حياته، ما عندوش مع من يهدر، ما عندوش كيفاش يفرغ قلبه، يدير التليفون هذا يجوز الوقت به. ما هبال واحد اللي يكون نهار كامل مشغول وعنده ما يعمل وماشي محتاج يهدر، ما je vois pas علاش يفتح التليفون هذا. تليفوني ندخل فيه نجيب الاثام ونجيب الحرام ونجيب العيب ونجيب المشاكل، c'est pas la peine نجيب وجع الراس. والله العظيم انا والله العظيم راه فوق قلبي التليفون هذا، مانيش حباتو كاع، ما رانيش مدمنه به 0.0 0.0، وروحي دايراتو غير على جال مشكلتي برك، هذا ما كان، ما عنديش حاجة واحدة اخرى نديرها. c'est pour ça خا يوم المونة، انا يوم المونة نهار مشكلتي تتحل باش نغلق التليفون، هذاك هو اليوم المونة.